واش الحاجة؟ ها واش خير ما جابك يا سيدي، ما قريتوش اليوم ولا خرجوكم بكري؟ اي ما نقراوش وما ناش رايحين نوليو نقراو، ما رانا في اضراب. غدوة شوفي عندك تنوضيني الصباح، خليني نعطيها برقدة حتى يتنفخ وجهي. 10 ايام ما نقراوش. ياها. او 10 ايام كاملين؟ ايه راحت البال اللي راني فيها، ويزيدوا يقابلوني بها ولادي والاساتذه هذو لا ما مشي يقريو يا اخي، زادوا لهم في الشهريه، واش راهم يحوسوا هذو دوك؟ اي الاساتذة حاشاهم ماما، اي احنا اللي رانا نطالبوا بالحقوق تاعنا. صار وليتو انتم التلاميذ المسخين تطالبوا بالحقوق تاعكم؟ واش من حقوق عندكم يا اخي؟ راكم تقراو باطل، الكتب باطل، واش تحوسوا؟ هاي بزاف ابوي، من 8 تاع الصباح ل5 تاع العشية، يا هكذا يحكموني les varices في وجهي من القراية بزاف. رانا حابين نقلبوها من 8 تاع الصباح ل1:30 تاع نص نهار هكذا، ونقراو bien باه تدخل المعلومة ون enregistrer يو القراية في روسنا مليح ونخرجوا جيل ان شاء الله سعيد. راك تشوف يا سيدي كيفاه طوال لسانهم الجيل هذا. المهم يا اخي ما تقراوش 10 ايام اضراب يا اخي. 10 ايام ابوي، إيه، دوك نشبع رقاد بربي ان شاء الله. هاي ما لا وجد روحك غدوه الصباح، هي عندنا ربع باليطات briques نطلعوهم لل troisième étage، قاتلنا الدار الاخرى ونخلصوا.